مغنيه. هنا راهم ممثلي المجتمع المدني، جمعيات اللي تنشط في مدينه مغنيه بدون ذكر اي اسم. حنا هنايا من اجل وليدات مغنيه، صرات كارثه في لوبيطال تاع مغنيه، 12 او 14 متوفي، 14 متوفي. علاش؟ الاسباب ان الاكسجين ما بقاش كمل، على الساعه الرابعه الاكسجين كمل. هاد الجمعيات راه عندها واحد الحل وراه تناشد وليدات مغنيه، يا ناس الدراهم اللي عنده وليدات مغنيه، هاد الاكسجين حنا نستشقوه باطل، غدوه تبقى تدور عليه بالدراهم وما تجبرهش. اليوم هنا كان الناس اللي ماتوا لو كان نقول نعطيوك كاع الثروه اللي عندك ونعطيوك جرعه تاع اكسجين يوافق لك. يا وليدات مغنيه لا عندك الدراهم اليوم وراك تقول بلاني منعت، غدوه ممكن انت تكون بلاصتهم وتبقى تجري باش تشري الاكسجين وما تجبرهاش. هذا نداء لوليدات مغنيه، يا ناس اللي عندهم الدراهم في وليدات مغنيه، رحنا نناشدوكم باسم هاد الجمعيات وهاد الناس الخيرين في المدينه باش تمدوا هاد الاموال باش ننقذوا هاد الارواح اللي ماتت اليوم. من غدا يكون خوك، يكون بوك، يكون ماك، تكون اختك، ارواح في سبيل الله مد وما تزيرش على هاد الدراهم خاطر ما ينفعوكش، يوم لا ينفع الندم. هاد الجهاز سي محمد خرشوفي غادي يشرح لكم الكيفيه تاعه، يتفضل. جماعه بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. حنا دوك وصلنا خوتي لواحد المرحله اللي صاي ما بقاش التفكير، حنا خصنا هذا المولد هذا تاع نحلو. كل مدينه دروك صاي غادي تكفل بولادها، حنا ولاد مغنيه غدوه ماك باك، غدوه انا، غدوه انت غادي نطيحونا اون بال. الناس راه كل الناس نصايب ديمارات في مدن اخرى في اقبو في البليده، كل واحد غيتكفل بولاده. حنا خوتي ما خصناش حل تاع اللي نبقاو نبريكوليو، خصنا دروك حل جماعه نديروا جينيراتور في اقرب وقت. هذا المولد هذا رانا نتصلوا في الاتصالات مع المحسنين ورانا نتصلوا نورمالمون رانا خاطين خطوه، نورمالمون رانا خاطي خطوه، بصح مازال خصنا الدعم نتاعكم. هذا الجينيراتور غادي يحل لنا مشكله تاع 80 سرير، ويبقى لنا الحلول الاخرى اللي تكون على الخزان. ندروك نتكاتفوا جماعه محسنين اطباء، راكو الجماعه تاع الصيادله، جماعه تاع المستثمرين، دروك ديروا لي التليد. روح عند خويا، روح عند اخي اللي جيت عنده، خويا ما نحوس على ما كاينش جمعيه كاينه ابناء مغنيه. علاش مغنيه؟ راه تستغيث يا جماعه، قلناها وعاودناها، تستغيث. خصنا ما ناخروش من دروك. تعرف خونا مسيردي تفضل، تعرف خونا عبد القادر تفضل، تعرف خونا هذا اللي تعرفه تقدم له. راه مجموعه راه كاينه ان شاء الله، راه عمل جمعوي راه مكلفين الناس. في اقرب وقت ان شاء الله، في اقرب وقت ان شاء الله نركبوه نقدوا عليه. حنايا القادر هو تاع ربي، قادر تاع ربي، بصح مين نديروا الاسباب اخوتي، مين نديروا الاسباب حنايا، ما يبقاش خاطرنا، يبقى القادر. بصح تغيضنا مين طيح روح دروك طاحت دروك 14 روح و14 طاحت الدمعه طيحت ومازال اتي. ما عرفنا كاينه موجه جايه، كاين اللي يقول كورونا تفوت سيمانه، كنا نقولوها في 2019 باللي كورونا مشات، رانا في 2000 ودخلنا في العام الثالث ومازال جايه الموجه الرابعه والموجه. هذه حرب اجماعه، حرب ما فيهاش تسنى من دروك. من تكون الحرب من دروك يا جماعه، اللي باغي يشاركنا، اللي ما يقدش يشاركنا يا جماعه غير ما يعرقش الجماعه، يعاوننا بالدعاء. حتى الدعاء اخوتي هو مخ العباده. نفوتوا الكلمه النشاط اخوينا وكل واحد يهضر اخوتي. السلام عليكم. يد الله مع الجماعه يا محسنين يا خوتنا. انا نتكلم على تجربه شفتها كنت نشوفها في الافلام. انا اليوم رفدت 3 تاع الناس ماتوا لي، جافوا لي في يدي. يا خوتي هذا الاكسجين رانا ندوروا عليه بالدراهم وما لقيناش. رحمه على والديكم اللي عندهم امه ميته يترحم عليها بصدقه جاريه. غادي نديروا بحال كما نقولوا بالدارجه وزين نتاع الاكسجين في مغنيه. كاين المريض يستفاد وكاين اللي راه في داره يستفاد، واللي يفوت على مغنيه يتنفس ويستفاد. يا خوتي صدقه جاريه. يا محسنين وقفوا معنا كما وقفتوا معنا في كل مره راكم توقفوا معنا وما تبخلوناش. الله يعطيكم الخير. هذا اللي يدير رفدوا الموتى، هذا اللي يدير رفدوا الموتى. اخوتي رانا خايفين الكارثه تكبر. لا اله الا الله محمد رسول الله. جماعه كلمه، انا سمعنا باللي في الانسان مراه وحده شرت هذا الجهاز، مراه واحده. ما كاش في مغنيه رجل يعادل هذه المراه، رجل واحد يعادل هذه المراه. بارك الله فيكم. كاين ونعرفهم باللي كاين، غير زيروا على قلوبكم وتخطوا هذا الشيطان اللي يوعدكم الفخر، وباذن الله نوصل المبتغى تاعنا ان شاء الله. واللي ما عنده شي كلمه يتفضل. حنا نتمنى ولاد البلاد كاع يوقفوا، حنا نتمنى ولاد البلاد كاع يوقفوا معنا. وكاين الرجال اللي ولاد البلاد ان شاء الله ما يخيبوناش، رانا عارفين بلي ما يخيبوناش. ومادام ولاد ابناء مغنيه، خويا سفيان، خويا فؤاد، خويا خرشوفي، خويا رمضان، خويا عبد الباقي، خويا محمد المسيدي، عمي منصوري، ما راه
ولاد البلاد كاع تما. شوف هاد الماء والله العظيم باش تلمينا ما كنا لا داير لا رونديفو لا ربي لمنا، اقسم بالله العلي العظيم لا ربي لمنا. والله العظيم الا شفنا الناس دابز على الاكسجين نقسم لكم بالله العظيم ما قدينا، اقسم بالله ما قدينا، وربي هو اللي راه شاهد. نتمناو الناس تعاوننا وتدير معنا اليد في اليد، حنا اقرب وقت نديروها ان شاء الله. وخويا سفيان بالميوز تفضل. جماعه اليوم فشلنا، اليوم احنا فشلنا لا بكم نقدر نديروا والو. ماتنا ماتوا، خوتنا ماتوا، باتنا ماتوا على الاكسجين. اليوم فشلنا، نعاونونا الله يرضى عليكم باش نديرو مولد اكسجين كبير موحد باش غدوه باك يدخل يصيب الاكسجين، وما كيدخل تصيب الاكسجين. رانا فشلنا. الدوائر كاع الدوائر اللي مشينا عندهم اليوم كاع يعانيو، المعوزين بزاف يعانيو، الناس الفقر القحط. ما كاش نقول لكم نتمشاو، حسبنا رانا نتمشاو في فيلم كيما قال فؤاد، تمشى يقول لك برجليك يقول باغي تنفس. جماعه الله يرضى عليكم، خواتاتكم خوتكم ماتكم باتكم مغنيه، انا نقول لكم مغنيه تحتضر. بصح بيكم ان شاء الله. حنا فشلنا، حنا كجماعه، حنا كاع اللي رانا هنايا الخافه اللي شرينا اللي هبلنا صاي فشلنا. نقول لكم حاجه، اللهم توقفونا انتوما، ما نوقفوا، ما توقفوش الا يوقفونا هما انتوما توقفونا جماعه، انتوما بالمقدور تاعكم بالماديات تاعكم نوقفوا مع خوتنا، نعطيو الدعم واحد ونتوحدوا مع بعض. السلام عليكم. السلام عليكم وصلى على رسول الله. جماعة على الخير، كل واحد كان يجبد لجهته، بصح اليوم الله غالب. وصلنا لي 14 واحد ميت، الله غالب. انا بعدا كي انايا الضرب اللي غادي نجيب بهم الاخر، يعني المحسن اللي عطوهم مني كل شيء غادي يوليو هذا الجهاز ان شاء الله اللي غادي يجيبوه خوتنا وحبابنا، الناس تاع فرنسا وبالاخص الناس تاع فرنسا. ماذا بكم من الان نبداو. اللي يعرفني ويدير فيا الثقه بسم الله، اللي يعرف الجمعيات على السنابل بسم الله، اللي يعرف خويا سفيان خويا فؤاد، يعني كاع نتحدوا. اليوم رانا يد وحده ان شاء الله باذن الله. ولاد مغنيه خصنا كاع نتحدوا، يعني خوتنا امهاتنا قادر هنايا اليوم، قادر با قادر ما قادر كل واحد غادي غدوه يكون هنايا. يعني الجهاز الصغير ما يخدمناش. عينا نحسبوا لها الا كان يدير 22 مليون شحال قدك تجيب. عينا نحسبوا ما كانش الله غالب. 4 تاع لي زاباري 80 مليون. لا ما جاياش، لازم حاجه تعديل، لازم نورمال بلا اكسجين. اليوم ديجا الاكسجين ها هو ما كانش، جابوا 20 واه هاد الليله الله يجيب. انا كنت نسمع غير نسمع، وانما اليوم جينا نشوفوا كاع النشاطات وجينا نشوفوا. باش الناس تفهم هاد لاباري اللي باغي نجيبوها كي شغل غادي نديروا زين تاع الاكسجين في لوبيطال، ما نحتاجوش باش نعمروا القرى. شوف يا جماعه هاد الفكره راها من الدوله كاع في بارتو، ندرت في تونس، ندرت في ولايه الجزائر. هذا جينيراتور دوكسيجين، هذا هو يدير يعمر لي كيف اللي هنايا ويولد الاكسجين لي سورس اللي عندنا. بصح واش هذا جماعه حنا نمشيو في الحل، بصح عندنا حقنا في الاكسجين كيفنا كي ولاد خوينا. دروك ولادنا ما خليهمش يموتوا، عطيونا حقنا يا جماعه، عندنا حقنا، عطيونا حقنا. دوكا مغنيه ماناش نقولوا كاين بلايص يا جماعه ما فيهمش كوفيد، نركزوا. التمثال اليوم جاب 3000 حتى هي فيها ناس مرضى، مثلا كانوا يقسموها لنا، كنا ما نضيعوش يا جماعه. غدوه من يعطونا حنا 2000 نقسموا معاهم، معناه يكون نقولوا كاينه ازمه. خوتي راه كاينه ازمه، ما ضعتناش 14 واحد، الاجل كاين. بصح واش هي تخيل كان جات عندي اخويا هذا يكون ما ولا يكون با ولا كل شيء. يا جماعه نتكاتفوا، بارطاجيو معنا، ما نخرجش على الموضوع تاعنا هو المولد. الجماعه كاع الجمعيات وكاع النشطاء وكاع الاشخاص يد وحده فين ما مشيت هذاك هو لو بلي بوسيبل يا جماعه، لو بلي بوسيبل بارطاج يا جماعه. وما كاينش اخواتي. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على رسول الله. اليوم والله لا بقدر ما اننا بكينا اليوم كي جينا لوبيتال، كينا لما شفنا الناس تشخر من تشخر بعدم توفر الاكسجين. ولكن هذه اللقطه هذه تفرح الله عز وجل اننا ان شاء الله غادي يكونوا يد وحده. انا ندائي موجه لوليدات مغنيه اللي موجودين هنا وخاصه رجال الاعمال، وندائي موجه لوليدات مغنيه الموجودين في الخارج. مغنيه تستغيث، ما راها تطلب منكم حتى حاجه، راها تطلب منكم باش تعاونوها باش نجيبوا هذه الفكره ونقدموا المولد اللي يحتاجه لوبيطال. مغنيه تستغيث لاننا رحنا اليوم في 14 حاله وفاه في ظرف يا ربي ما شفنا
ساعتين كان فيه 14 حاله. لما نشوف الاب يقول لبنته ولا 23 عام يقول لها يا بنتي انا 23 عام ما شبعتكش، يا بنتي انا 23 عام ما شبعتكش وما فرحتش بيك، هذا ماشي يقسمني نصي، يقسم لي ظهري. يا خوتي يا خواتاتي، اليوم خرجت على الطبيعه نتاعي، خرجت على الطبيعه اللي تعرفوني بها، بصح نطلبكم من الله عز وجل، نطلبكم باش تدعمونا ولو بدينار، دينار ينطح دينار، غادي ان شاء الله نقدروا نحقوا الفكره اللي احنا باغيينها باش ننقذوا وليدات مغنيه. ومغنيه مع ذلك من حقها باش تجيب، من حقها باش تاخذ الاكسجين كيفها كيف اي بلديه، كيفها كيف اي دائره. الان لما تجيب لي عند 4 تاع الصباح 5 قواعين تاع الاكسجين ويكملوا لي في ساعه ولا ساعتين، واش ندير بهم؟ حنا ما حناش نضغطوا ولا نقولوا نديروا الهوله ولا نديروا شي حاجه، حنا نطلبوا غير اللي قد هذا. عاونونا، ياك الشعب راه يوكل الشعب راه يرفد الشعب، عاونونا بالاجراءات القانونيه وسهلوا لنا الامور. ما طلبناش حاجه اخرى، طلبنا المساعده، وليدات مغنيه يرفدوهم كما اي بلديه كما اي ولايه. يد الله مع الجماعه، والسلام عليكم. الجماعه اللي كانوا عايشين معاهم ناس بخير، كنعيش الموقع هذا النهار. بارطاجيو يا جماعه، بارطاجيو خوتنا. الفاجعه اللي شفناها اليوم في مغنيه نتمناوها ما تزيدش تعاود، يعني في ظرف ساعتين 14 من ابناء مغنيه، من امهاتنا، ابائنا، اخواتنا، وعاونونا بالدعاء. هذا اللي نقول لكم، عاونونا. السلام عليكم. انا بكري مع الجماعه، وهاد الجماعه ما راه تقول غير كلام الصح، راه دوموندي غير حقها. يا جماعه الخير، ابواتنا كانوا مع فرنسا باين العدو، هاد الكوفيد ما باينش، ما عنده كولار، ما عنده لبسه، ما عنده لغه. خصنا نتحدوا يا جماعه. قادر نمرض دروك، قادر نمرض يمرض خونا، نقدروا نمرضوا كاع حنا. هنا خوتي اللي عنده شي مسؤوليه ما بقاتلكش المسؤوليه، رواح كيفك دروك، الله غالب. الكوفيد وحدنا، رانا كيف ما بقات. رواح اخويا يد بيد، انا مانيش ضدك اخي، اختي مانيش ضدك، بصح رانا ويا كيف دروك صاي. ما بقاتش هذه الرجال قوامون على النساء، كاع رانا كيف كاع نخرجوا، كاع قوامون ولا رقد. هذه هي. 14 واحد مات، خوتي كاع قريتو 22 بنت مات عندها 22 سنه. انا خوتي جاو عندي الاهل تاعها الحانه تاع الجماعه، طاحوا لي تما بالبكي، انا تما طرطقت، طاحوا لي تما. قالت لي مانيش عارف كاع شكون، ما بداو الصوالح باش يغسلوها. المهم يا جماعه الخير، خصنا نتحدوا ونديروا انكيس وحده وكاع ونديروا صاي. خوتي كاع ساكنين في هذه البقعه كلينا منها وشربنا منها وتمشينا منها وتنفسنا منها، نعطيوها حقها. على حنا نهضروا غير الواجبات تاعنا، نعطيوها حقها. انا هذه هدرتي وراني مع الجماعه وين ما وصلت. السلام عليكم ناس مغنيه، حبابنا مغنيه، الله يستركم، عاونونا الله يستركم. خليه يهضر، خليه ناس مغنيه عاونونا الله يستركم، عاونونا. بنت عندها 23 عام، يا اخي ديرها بنتك، عاونا، ديرها اختك، عاونا. والله العظيم انا اليوم الا بكيت، مانيش قادة نوقف، انا عيانه ما قديتش، والله ما قديت، قسما بالله اني واقفه بالسيف. واجب عليا كيما انت واجب عليك تعاوننا، عاونونا. الناس راها تموت، الاكسجين ما كانش، علاش؟ والله لا حرام. الناس تبكي هنا بالدموع، اللي يبكي على باه واللي يبكي على امه. الاكسجين الناس تجري عليه باش ينقذ باه وينقذ امه وينقذ خوه. الله يحسن العون، الله يحسن عونه، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم جماعة الخير. نحيي كاع الجمعيات والناس تاع مدينة مغنية اللي راه واقفة هنايا، والخلافات يا ناس نخليوها على بعض. الهدف نتاعنا اللي رانا واقفين معاه دروك وهي مدينة مغنية، ونطالبوا من وزير الصحة باش يعطينا حقنا في الأكسجين، ونطالبوا الوزير الأول والوالي ولاية تلمسان ورئيس الدائرة ورئيس البلدية وكل المسؤولين في ولاية تلمسان يوقفوا مع هذه الولاية ويوقفوا مع هذه المنطقة الحدودية اللي راها تعاني في كل شيء. زاد حتى الأكسجين زادوا قلعوا لنا، ما بقاش لا عمل لا سكن لا يديك لا يردك، زادوا حتى الأكسجين بلعوا علينا. أنا بغيت نقول لأبناء مدينة مغنية الأخيار، أنا مريض بالسكر بيا لا طونسيون، قادر ضربت قبضني نمشي لين نموت، وإنما نناشد
الناس تاع الخير وابناء مدينه مغنيه اللي عايشين في الخارج راهم غادي كاين ناس يديروا حساب بنكي. انا نقولها منا، ما تعطيو لفلان ولا فلان ولا فلان الدراهم، كاين حساب بنكي غادي يديروه جماعه الخير يا خويا. واللي عنده خوه ولا باه ولا امه يمشي يدير الحساب، الدراهم يمشيو في الحساب والاجر على الله سبحانه وتعالى. وناشدوا رئيس الدائره وناشدوا رئيس البلديه ووالي ولايه تلمسان والوزراء تشوفوا لهذه المنطقه وتشوفوا لهذا الشباب، وان شاء الله ربي يرفع علينا الوباء وحنا كاع كامل خوا واللي عنده شي در في قلبه راه ربي سبحانه وتعالى ما يرفدش علينا البلاء. وتحيه واجلال للجيش الوطني اللي راه مرابط على الحدود. السلام عليكم. تفضل مسؤول تفضل. السلام عليكم. انا عمر ما درت لايف قبيله مع سي ختاوي بكيت، انا من المغنيه. انا نطالب انا هاد المبادره تاع الماء مليحه بصح تطلب الوقت. انا خصني المسؤول يجي، المسؤول يعطيني بونت كوموند وانا ضمنت راني هضرت ضمنت انا وكان ما يخلصوش نبيع داري. يعطيني بونت كوموند باش يجي اون 24 اور، ما خلصناش حنا الوقت باش تلم الدراهم، سي با فاسيل. راك فاهم لي؟ الناس غير مضامنه الله يكثر خيرهم. انا لغاولي في التليفون ما رياتش، قالوا لي ما تبيعش دار، قلت لهم والله حتى نبيعها. بكيت والله الا بكيت، كي شفت سفيان بكيت. علاش هاد المسؤول ما يجيش؟ علاش نكون جيات غادينا الراج؟ علاش نكون جيات؟ واش حنا نموتوا؟ حنا كيبقاو نلموا بعضياتنا، دروك نلموا بعضياتنا، واش حنا راه ساكنين في جبل؟ اعطيني غير بونت كوموند. راني نقول المدير تاع السبيطار عندها الميزانيه، البلديه عندها الميزانيه. اعطيني بونت كوموند يكوفرينا باش يديبلاسي المولد الاكسجين، باش نبلاسيو المولد. يا خويا الدراهم انا نضمنهم كامل صوري محمد ومعروف في المولد المغنيه بير. راني نقول ولا ما عاونينيش الشعب نبيع داري والله حتى نبيعها ومشي نكري. راني نقول يعطيني بونت كوموند، يتحمل مسؤوليه. مسؤول علاش راك مسؤول؟ انا اعطيني بونت كوموند دروك نلغى اون 24 كيب الوزين ومن بعد نهضروا. انا نضمن الدراهم. هاد بونت كوموند يكوفري السيد باش ما يخافش على دراهمه، باللي دراهمه كش نقولوا حنا مضمونين باش نلموا الدراهم. يا خوتي الله يكثر خيركم، بصح يقدنا الوقت ماشي حاجه سهله. خاصنا نهضروا مع المسؤول يجي، اماناش في غابه. الناس راه تموت. هادين الراجل 14 ما يحسش به غير اللي دفناه. السوايع هذا هو اللي باغيه. انا هضره اللي ستريكت نلموا الدراهم. الله يكثر خير تاع الناس كاع. الناس راه كاع عيطوا لي في التليفون كذا. نو انا المسؤول يعطيني بونت كوموند يكوفريني جيب. انا كمسؤول انا نضمن الدراهم تاع السيد. غير ما تخرج الدوله، غير ما تعطيناش. احنا هاد المغنيه محقوره دايرين حداده باسافو وكل شيء، ما كاش اللي يكذب علينا مسؤول ما كاش. معليش انا نضمن والله حتى نبيع داري، والله حتى نبيع داري. واللي يعطيني السيمه في الصلاه دروك حتى نبيعها دروك. بارك الله فيك. اقسم لك بالله وراني شاهد. انا ما والو. كاين الرجال، لا كاين الرجال مسوري، كاين رجال كاين. لا انا خصني مسؤول. لا يعطيك المال يعطيها السلطه تحرك. اسمع لي نقولوا بروجي تاعنا. اسمع لي غادي نتشعبوا حنا بروجي تاعنا جماعه. يبدي من من اليوم ويكمل ان شاء الله في هذا الاسبوع ان شاء الله. واش هو مولد المستشفى موراها ان شاء الله. يا جماعه الحاجه اخرى نديروا اي حاجه اخرى رانا متوحدين نوقفوا. هذه اسمع لي ما نشعبوش يا جماعه ما نشعبوش. لو بيت اسمع لي هذا ولا نهضروا معاه. تفضل حاجه. الدوله دعمنا هذه السيمانه بالاكسجين. دعمنا بالاكسجين. هذه الحاجه اللي نطلبوها. هذه السيمانه دعمنا جماعه. الحاجه اللي بغيت نتكلمها صغيره. ولاد مغنيه الحمد لله ويكثر خيرهم رفدوا. المهم المسؤولين يحطوا لسانهم، لخاطر الشاب تاع مغنيه هو اللي غادي يرفد. غادي يجيب المولد هنا. حملونا غير 3 ايام، جيبوا لنا الاكسجين المرضى باش ما يزيدوش الوفيات. هذا ما نطلبوا منكم. قرانا خير. السلام عليكم جماعه. نختموا باذن الله. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله يجعل ربي يرفع عنا هذا الوباء. امين.